الدعوة الإصلاحية. هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية. برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله، ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، ويدعو إلى الحق والهدى، يدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية. يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من الأمور المهمة التي قامت عليها الدعوة الإصلاحية التي دعا إليها الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بيان الإيمان بأسماء الله وصفاته. فقد اهتم أئمة الدعوة الإصلاحية ببيان ذلك وتوضيحه والدعوة إليه، وقد سلكوا في ذلك ما دل عليه الكتاب والسنة، وما أجمع عليه سلف هذه الأمة من الصحابة والتابعين لهم بإحسان. قال الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. قال الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتاب التوحيد: باب قول الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. ذكر ابن أبي حاتم عن ابن عباس: يلحدون في أسمائه يشركون. وعنه: سموا اللات من الإله والعزى من العزيز. وعن الأعمش: يدخلون فيها ما ليس منها. ثم ذكر رحمه الله مسائل على هذا الباب، فقال فيها: الأولى إثبات الأسماء، الثانية كونها حسنى، الثالثة الأمر بدعائه بها سبحانه جل وعلا. انتهى كلامه رحمه الله. وقال الشيخ سليمان بن عبد الله رحمه الله: يخبر تعالى أن له أسماء وصفها بكونها حسنى أي حسان، وقد بلغت الغاية في الحسن فلا أحسن منها، كما يدل عليه من صفات الكمال ونعوت الجلال. فأسماؤه الدالة على صفاته هي أحسن الأسماء وأكملها، فليس في الأسماء أحسن منها، ولا يقوم غيرها مقامها. وتفسير الاسم منها بغيره ليس تفسيرا بمراد محض، بل هو على سبيل التقريب والتفهيم. فله من كل صفة كمال أحسن اسم وأكمله وأتمه معنى وأبعده، وأنزهه عن شائبة نقص، إلى أن قال: وكذلك سائر أسماء الله تعالى يجري على نفسه أكملها وأحسنها، ولا يقوم غيره مقامه، فأسماؤه أحسن الأسماء، كما أن صفاته أكمل الصفات، فلا نعدل عما سمى به نفسه إلى غيره، كما لا يتجاوز ما وصف به نفسه ووصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم إلى ما وصفه به المبطلون. انتهى كلامه رحمه الله. وقال الشيخ عبد اللطيف بن عبد الرحمن رحمه الله: ويدخل في باب معرفة الله تعالى توحيد الأسماء والصفات، فيوصف سبحانه بما وصف به نفسه من صفات الكمال ونعوت الجلال، وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، لا يتجاوز ذلك، ولا يوصف إلا بما ثبت في الكتاب والسنة. وجميع ما في الكتاب والسنة يجب الإيمان به من غير تحريف ولا تعطيل، ومن غير تكييف ولا تمثيل. قال الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى
فأسماؤه كلها حسنى لأنها تدل على الكمال المطلق والجلال المطلق والصفات الجميلة، فنثبت ما أثبته الرب لنفسه وما أثبته رسوله صلى الله عليه وسلم، لا نعطله ولا نلحد فيه ولا نشبه صفات الخالق بصفات المخلوق، فإن تعطيل الصفات عما دلت عليه كفر، والتشبيه فيها كذلك كفر. وقد قال مالك بن أنس رحمه الله لما سأله رجل فقال: الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فاشتد ذلك على مالك رحمه الله حتى علته الرحضاء أي العرق إجلالا لله وهيبة له من الخوض في ذلك. ثم قال رحمه الله: الاستواء معلوم والكيف غير معقول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. يريد رحمه الله تعالى السؤال عن الكيفية، وهذا الجواب يقال في جميع الصفات لأنه يجمع الإثبات والتنزيه. انتهى كلامه رحمه الله. وقال الشيخ عبد الله بن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: قال الشافعي رحمه الله في أول خطبة الرسالة أي كتاب الرسالة: الحمد لله الذي هو كما وصف به نفسه وفوق ما يصفه به خلقه. فبين رحمه الله أن الله تعالى يوصف بما وصف به نفسه في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. وكذلك قال أحمد بن حنبل: لا يوصف الله إلا بما وصف به نفسه أو وصفه به رسوله، لا يتجاوز القرآن والحديث. انتهى كلامه رحمه الله. وقال الشيخ حمد بن ناصر ابن معمر رحمه الله مبينا منهج أئمة الدعوة الإصلاحية في توحيد الأسماء والصفات: قولنا في آيات الصفات والأحاديث الواردة في ذلك ما قاله الله ورسوله وما قاله سلف الأمة وأئمتها من الصحابة والتابعين والأئمة الأربعة وغيرهم من علماء المسلمين، فنصف الله تعالى بما وصف به نفسه في كتابه وبما وصفه به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل، بل نؤمن بأن الله سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فلا ننفي عنه ما وصف به نفسه، ولا نحرف الكلم عن مواضعه، ولا نلحد في أسماء الله وآياته، ولا نكيف ولا نمثل صفاته بصفات خلقه، لأنه سبحانه لا سمي له ولا كفو له ولا ند له ولا يقاس بخلقه سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. فهو سبحانه ليس كمثله شيء في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله، بل يوصف بما وصف به نفسه وبما وصفه به رسوله من غير تكييف ولا تمثيل خلافا للمشبهة، ومن غير تحريف ولا تعطيل خلافا للمعطلة. فمذهبنا مذهب السلف، إثبات بلا تشبيه وتنزيه بلا تعطيل، وهو مذهب أئمة الإسلام كمالك والشافعي والثوري والأوزاعي وابن المبارك والإمام أحمد وإسحاق بن راهويه، وهو اعتقاد المشايخ المقتدى بهم كالفضيل بن عياض وأبي سليمان الداراني وسهل بن عبد الله التستري وغيرهم، فإنه ليس بين هؤلاء الأئمة نزاع في أصول الدين. وكذلك أبو حنيفة رضي الله عنه، فإن الاعتقاد الثابت عنه موافق لاعتقاد هؤلاء، وهو الذي نطق به الكتاب والسنة. قال الإمام أحمد رحمه الله: لا يوصف الله إلا بما وصف به نفسه أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، لا يتجاوز القرآن والحديث. وهكذا مذهب سائرهم، كما سننقل عباراتهم بألفاظها إن شاء الله تعالى. ومذهب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى هو ما ذهب إليه هؤلاء الأئمة المذكورون، فإنه يصف الله بما وصف به نفسه وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، ولا يتجاوز القرآن والحديث، ويتبع في ذلك سبيل السلف الماضين الذين هم أعلم هذه الأمة بهذا الشأن نفيا وإثباتا، وهم أشد تعظيما لله وتنزيها له عما لا يليق بجلاله. فإن المعاني المفهومة من الكتاب والسنة لا ترد بالشبهات، فيكون ردها من باب تحريف الكلم عن مواضعه. انتهى كلامه رحمه الله. وإلى هذا ينتهي وقت هذه الحلقة. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الدعوة الإصلاحية. هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية. برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، يدعو إلى الحق والهدى، يدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية. يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش.